احترقت بالبيضاء ونسأل الله السلامة. الله الله ينين نسأل الله السلامة. نسأل الله السلامة. نسأل الله السلامة. نسأل الله. هذا الحريق اليوم في محافظة البيضاء، الله يستر. هذا احترقت محطة الغاز، راحوا ضحايا كثير وسيارات كثير باقي تحترق الآن، الله يستر. هذا كل شوي سيارة احترقت، ما في مطافي ولا في بوزمة ولا حاجة جت.